الحارث بن حلزة اليشكري، فخور حتى أصبح مضرب المثل. اسمه الحارث بن حلزة بن مكروه، ويطول نسبه حتى ينتهي ببكر بن وائل، وهذا هو مدعاة الفخر بالنسبة له. لم يبق من أخباره إلا ما كان من أمر الاحتكام إلى عمرو بن هند في حرب البسوس بين بكر ووائل، ولها قصة سنرويها إن شاء الله. أنشد الشاعر معلقته ردا على عمرو بن كلثوم، وهي قصيدة همزية على البحر الخفيف من 85 بيتا، أشهرها: آذنتنا ببينها أسماء، رب ثاو يمل منه الثواء، يخلطون البريء منا بذي الذنب ولا ينفع الخلي الخلاء، لا يقيم العزيز في البلد السهل ولا ينفع الذليل النجاء، أسد في اللقاء ورد هموس وربيع إن شنعت غبراء.